روحي، ويا ما ندهى القلب شرياني وجروحي، تنده إلك يا رب ببكوتي ونوحي، تهون علي الصعب. روح يا ريحان سلم أحباب القلب. لا لا ولا لا يا بلا لا، شامي بين رجاله، كل فارس حارس على باب بالنور مطرس. شو فوتك لعندي على الأوضة؟ لك شو بك؟ لك شو صار لك؟ أنا حسان جوزك. اطلع لبرا، اطلع لبرا، ما بدي اسمع صوتك، اطلع لبرا. الناس رح يستغربوا، بس بعدين رح تعجبهم الفكرة كتير، لأنه ما صارت من قبل بكل سوريا. اسمعيني منيح شو رح اقول لك. تفضلي. على كل خبر بتجيبي لي اياه رح اعطيكي دهبية زيادة. بس هيك كتير يا ستي. لما بكون عم بحكي لا تقاطعيني. نعم مرت عمي. غسلتي دولات القهوة وعبيتيهم؟ يي والله نسيت مرت عمي. يلا يلا نازلة جيبهم. نازلة جيبهم؟ اي بعت له حمى حظي ان شاء الله. اللي بده الثاني بيجي لعنده. مصري، انت زلمه جدع وقبضاي، قرب تعا تعا اعطيني بوسه من هالبوز. ولا قال لك بلاها، خليني نملي شوي قبل ما يأذن العصر. يأذن المغرب. نعم، شو هالحكي؟